ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. ما شاء الله. الله أكبر. إنك لا تخلف الميعاد. بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم العظيم. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا قالوا ما أنتم
قالوا ربنا يعلم وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله. سبحان الله، ما شاء الله عليك يا سيدي. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. معك يا سيدي. جميل جميل حلو. تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. ما شاء الله. سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. ما شاء الله. قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. سبحان الله. قال إن لبثتم إلا قليلا. قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. قال إن لبثتم إلا قليلا. سبحان الله. أريد له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. ونزل
ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. سبحان الله. أحسن الله ينور عليك. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ. الله. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين. أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. ما شاء الله. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. سبحان الله. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. الله
الله أكبر الله أكبر الله أكبر سبحان الله ما شاء الله. أحسنت أحسنت اللهم زد. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق الله وظن أنه الفراق ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر الله أكبر ما شاء الله. الله طويل عمرك يا سيدي. الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس قل